السلام عليكم. في الدرس الثاني من السلسلة ديالنا في لابيغو ليفينيمونسيال. غنشوفو اليوم واحد الدرس على كيفاش نخدم على لي ليست لي جي ليست. دونك هنايا عندنا واحد الكود ديجا واجد غنقراو اونصومبل وغنبدلو فيه باش نرياليزيو واحد لابليكاسيون دو فا اي فيان اونتر دو جي ليست. دونك هنايا الكود كما كتشوفو سي اون فونيتر كيريت من جي فريم. دونك سي اون فونيتر غرافيك. هنا عندي اون جي ليست 2. دونك غنزيد واحد جي ليست 1. دونك غنحتاج في ليكزومبل ديالي جوج ديال لي جي ليست. دونك وحده سميتها جي ليست 1 وحده سميتها جي ليست 2. دونك هنا في الكونستركتور في لا فونيتر، دونك باش نعمر لي جي ليست كنحتاج ان طابلو دو سترينغ. دونك غنعمر لي دو جي ليست ديالي بان طابلو دو سترينغ. دونك لا جي ليست 1 غتعمر بلو شوا 1 مثلا مارتا. دونك هنا غنخدمو بدي نون عادي، ان اكزومبل تري سامبل مي ce qui est essentiel c'est le côté technique. Julie par exemple, Martha par exemple, je peux prendre Martha. Donc ناخدو مثلا Martha. Donc c'est la collade. Donc on a l'outil de sélection. Donc profit dose. Donc هنايا غنفيرميو باش تحيد البروبليم ديال لا سوري. دونك سيف اكزيتي داير باش يعاود يرجع. دونك نعاودو نحلو نيت بينز. دونك كما تشوفوا هاد لو سيت تا هو فيه دي زيكزامبل qui sont très intéressants. Donc on est intéressé. نرجعو للبروجي ديالنا. لا كلاس ديالنا خدامين عليها. دونك كيما كتشوفو هنايا عندنا دو طابلو ديال سترينغ. دونك هاد الطابلو الاول غنعمر به الليست الثانيه، والطابلو الثاني غنعمر به الليست الاولى. دونك انايا ستا مورسو زيد في الكود. دونك غنكري الليست الثانيه من الطابلو الثاني، وغنكري نفس القضيه غندير بالنسبه للليست الاولى كما كتشوفوا. دابا غنلقى لي دو ليست عامرين بالطابلو د سترينغ. دونك انا ليست 1 غنعمرها بشوا 1. دونك كوم سا فاش غن اكزيكوتي لابليكاسيون غيخرجوا ليا لي ليست عامرين. دونك هنايا كندير سيت سيليكسيون. دونك هنا عندي واحد لا ميثود سميتها سيت سيليكسيون مود بالنسبه لي ليست. هاد الميثود كتخليك انك تقد سيليكسيوني بزاف في دقه واحده، بزاف كتسيليكسيونيهم في دقه واحده في لا جي ليست. تيتسمى مولتيبل انترفال سيليكسيون. دونك كاين مولتيبل انترفال سيليكسيون وكاين سينجل انترفال سيليكسيون. شنو الفرق ما بين مولتيبل انترفال سيليكسيون سينجل انترفال سيليكسيون؟ الا كنتي خدام بالسينجل انترفال سيليكسيون ضروري خصك تسيليكسيوني بزاف. يمكن لك تسيليكسيوني بزاف ولكن ضروري يكونوا متابعين. ضروري خصو في مولتيبل انترفال سيليكسيون تسيليكسيوني بزاف وماشي بالضروره يكونوا متابعين. يعني الا كنت خدام على سينجل انترفال سيليكسيون ما يمكنليش نسيليكسيوني 4 6 8، ما يمكن لي نسيليكسيوني 4 5 6. دونك هنا كان اجوتي ليفينمون. دونك هنا ليفينمون ما غنخدموش فيه في هاد ليكزامبل. دونك هنا غناجوتيو لا بروميير لا جي في الويست. اوكي دونك لا ليست غناجوتيو في الويست وغناجوتيو في الويست. دونك الويست هو اليمن. دونك غناجوتيو لا ليست 1 في الويست. دونك هنايا اجوتينا في الويست هو اليسار ديزولي. غناجوتيو دابا في الايست. ايست هو اليسار تري بيان. مي هنايا قبل ما ناجوتي غنديكلاري واحد دو بوطون دو فا اي فيان. دونك هنايا غنشد واحد لي دو بوطون ديال لي فا اي فيان. هاد لي دو بوطون ديال لي فا اي فيان شنو الفونكسيونمون ديالهم؟ الفونكسيونمون ديالهم غادي نشد
طلع لي سيليكسيوني في جي ليست وغندير جي ليست اخرى، يعني غنقلب ما بين لي دو جي ليست. دونك غنقلب ما بين لي دو جي. وغنشوفو دابا هنا كيفاش غنبداو نديرو لو فا اي فيان، يعني كيفاش لي زانفورماسيون غيبداو ولا لي لي زانفورماسيون اللي عندي هنايا في هاد لي دو طابلو غيبداو يديروا لو فا اي فيان اونتر لي دو جي ليست. المهم في ليكزيكسيون غادي تفهموا كلشي. دونك دابا خصني اجوتي لي بوطون. دونك هنايا خصني باش ناجوتي لي بوطون اش غندير؟ غنديكلاري واحد جي بانل. دونك نديكلاريها هنايا. دونك نديكلاري هنا حسن كوميتون دي زاتريبيو باش يكون مقري في الكود كامل، باش يكون مقري او نيفو ديال لي ميثود اللي عندي الجاج. دونك جي بانل نيو جي بانل. دونك ان جي بانل سميتو بي. دونك اش غيصلح هاد لي جي بانل؟ غنحط فيه جوج ديال لي جي بوطون، واحد سميتو بي ان مثلا، واحد سميتو بي ان، وواحد سميتو بي دو. دونك جوج ديال لي جي بوطون سميتو بي ان، واحد سميتو بي دو. دونك انا غنعمر لي زاتريبي هنا غندير بحال هكا وفيرغول فاهمين جي بوطون جي بوطون. دونك انا جي بوطون بي ان كوبي، نزيد واحد جي بوطون بي دو. دونك بي دو العكس بحال هكا، سيتادير هنا من هنا لهيه ومن هنا والعكس صحيح. دونك انا جي بانر خصني واحد لي بي ماجيسكول نمبورتيو لي بيبليوتيك. امبورتيو لي بيبليوتيك. دونك هنا خصني امبورتي لي بيبليوتيك، امبورتي لي بيبليوتيك. دونك هنا خصني امبورتيو لي بيبليوتيك. دونك تو تي اوكي، تو تي اوكي. دونك انا اش غندير؟ غناجوتي لي بوطون في جي بانل بي بوان اد بي ان، عاد غنزيدو الوسط و بي بوان اد بي دو. دو بريفيرونس نخدم هنايا بسكون ابيل كل بوطون في السطر باش يجي داكشي بوطون فوق واحد تحت الاخر. دونك غندير بي بوان، ندير لها بوان سيت لايوت، ديفيني بوتيت غريد لايوت. شنو غريد لايوت؟ هي بحال اون غري، بحال ان طابلو. غريد لايوت اش غنحط؟ ندير هنايا غندير فيها جوج سطورة و كولون وحدة بحال هكا. بي ان غيجي فوق بي دو. دونك جوج سطورة كون وحدة، بي ان غيجي فوق بي دو، سي اوكي. دونك هنا شنو المشكل؟ هنا خصني نامبورتي لا بيبليوتيك، لا بيبليوتيك. دونك انا صافي غندير بحال هكا. دونك سي اوكي. دونك هنايا سي اوكي. دونك هنايا غريد لايوت اكسيتيرا. دونك هنا خصني نفيريفي بعدا واش الانترفاس غيخرج ولا ما غاديش يخرج. دونك كلشي هو هذاك عندنا. مازال غنشوفو كيفاش غندخل لو كود ديال لي بوطون اكسيتيرا. دونك نفيريفيو بعدا الانترفاس واش هنا مازال ما درنا حاجه مهمه، هي ناجوتي البانو في السونتر. دونك غندير هنا كوبيي فين ناجوتي السونتر، ناجوتي بانو بي في السونتر، بي فين في السونتر بوان سونتر. دونك انا اجوتيت لو بانو بي ديالي في السونتر. نتيستي ليكزيكسيون نشوف واش باقي كاين شي بروبليم، واش لي دو جي ليست خارجين، لي بوطون خارجين. دونك كيما كتشوفوا هنايا ها هو جي ليست ديالي. داكوغ هادو هما لي جي ليست. دونك هنايا بغينا نزيدو دي زيسباس اونتر. مبغيتش انا البوطون يشد ليا البانو كامل. باوي كلين قاد لافيشاج. دونك هنا غنرجع في لافيشاج بوردر لايوت نيو غريد لايوت. مثلا هنا غنديرو فاصلة 15 فاصلة 15. دونك هادو هما لي بوردور، المسافة ما بين لي كومبوزون. دونك ليسباس كيكون ما بين لي كومبوزون. هذا اكزيكوتي نشوف واش طرا شي تغيير. دونك كيما كتلاحظوا هنا ولا واحد ليسباس اونتر لي كومبوزون، كيما لاحظتوا هنا ولا اسباس اونتر لي بوطون. دونك كما كتشوفوا هنا باقي عندي واحد البروبليم سميتو. دونك شنو هو هاد البوطون؟ انا شنو هي الخدمه اللي باغي ندير بهاد البوطون؟ دونك هاد البوطون الخدمه اللي باغي ندير به هي انه فاش غنكليكي على واحد هنا وغنكليكي على البوطون من بعد
غير هذا ما غيبقاش في هاد لاجي ليست، غيولي دونك هذا ما غيبقى فاش غنكليكي على هذا ما غيبقاش في هاد لاجي ليست، غيولي في الجي ليست لي اون فاس، غيولي هنايا، غيولي تحت هذا، تحت مقطع. دونك هذا عاوتاني فاش غنكليكي عليه ونكون مسيليكسيوني شي واحد غيمشي لهنا. الا ما كنتش مسيليكسيوني حتى شي حاجه خصو يعطيني ان ميساج ديرور. داكوغ، دونك نرجعو هنايا، دونك لي جي بوطون جو بونس الباك، دونك جو بونس الباك، دونك هنا لو جيد لايوت، لو بوردر لايوت، اوكي، نيو بوردر لايوت 5 5 5 5. دونك انا غنمشيو نرجعو 10 بوان سيت لايوت. دونك انا غنديفيني ليسباس، انا ما ديفيناش ليسباس ديال البوردر لايوت باش ميجوش لي كومبوزون ملاصقين. دونك نديفيني واحد 10.10 مثلا. دونك الا جينا اكزيكوتي هنا نورمالمون خصو يكون واحد ليسباس كيما كتلاحظوا هنا، ولا واحد ليسباس ما بين لي كومبوزون ديال البوردر لايوت كيما كتلاحظوا. دونك هنا ولا واحد ليسباس. دونك انا نقدر ندير واحد القضيه اخرى، نجرب على البانو واش نقدر ندير عليه الباك. دونك انا غنمشي لبي وغندير بي بوان باك. دونك انا الباك معرفتش واش كاين عند هادي، دونك الباك ما كايناش، كاين عند الكونتينر. داكور، دونك هنايا كيما شفتو قاد الانترفاس شويه ولا انترفاس نورمال. دونك انا غندير لو فا اي فيان اونتر دو ليست، كليك على هاد البوطون، هادي ما تبقاش هيغو غتولي في هاد لا ليست اكسيتيرا. داكور، دونك هنا غنزيد لي الانترفاس اكسيون ليستنر. دونك امبليمنتس كيما كتعرفوا كيما درنا ديما اكسيون ليستنر، ياك امبليمنت اكسيون ليستنر. دونك ندخلو لي بيبليوتيك ونامبليمونطيو لي ميثود. دونك بحال هكا بحال هكا. اسمهم الاخر، اسمهم دونك نرجعو هنايا، دونك هنايا نرجعو دونك امبليمنت اكسيون ليست. انا هبط لتحت لا ميثود اكسيون بيرفورمات، غنحيد منها هاديك غنزل لتحت. دونك الا كليكي ليوتيليزاتور دونك خصني بعدا نزيد لي زيفينمون لي بوطون. دونك كيفاش غنزيد لي زيفينمون في الكونستركتور بي 1 هادي مطلوبه شنو الامتحان بي 1 بوان اد اكسيون ليستنر ديال 10. دونك جبد طلبه. دونك ديما لو كوبي كولي خصهم توليو سريع بالكوبي كولي. دونك بي 2 اكسيون ليستنر ديال 10 اوكي. دونك الا كليكي ليوتيليزاتور دونك كيف او بوان جيت سورس بوان ايكوالز كوا بوان ايكوالز بي 1. دونك الا كليكي ليوتيليزاتور البوطون بي 1. شكون هو البوطون بي 1؟ ردوا البال هنا هو هذا. دونك هو اللي كيدير شنو؟ دونك انا نرجعو للانترفاس، هو اللي كيشد دونك من اليسار لليمين، كيشد ليليمون اللي في لا ليست اليسريه كيلوحها اليمنيه. اليسريه هي لا ليست 2، اليمنيه هي 1. دونك لا ليست 2 غي سوبريمي منا ولا ليست 1 غي اجوتي منا. دونك اول حاجه خصني ندير هنا ليست 1 بوان. دونك شنو هي اول حاجه غنديرو ليست 1 بوان. دونك هنا اول حاجه غندير ليست 1 بوان اد اليمنت. علاش غندير اد فالو اد اليمنت ولا اد. دونك لا ليست 1 بوان اد. دونك انا نورمالمون خصني ندير لا ميثود ديال لاجو شنو هي اد a selection interval keep selection contains create enable dispatch event find components. وانا نورمالمون خصني دونك add element ou bien add value point add idem. دونك هنايا نمشيو لجوجل. دونك نسيت على لا ميثود، نمشيو لجوجل باش نشوفو لا ميثود اجوتي. دونك نشوفو لا ميثود اجوتي. دونك نشوفو باغ اكزومبل
Donc la méthode ajouter c'est selected index, set, etc. Donc on a les méthodes add list. Donc on a l'exemple mission. Je vous l'exemple. String infinity set size. Donc هنايا مازال مبليش l'ajout dans la glist c'est selected index 0. Get selected value. Add idem, donc add, normalement ajouter un élément. Donc نكتب في Google Nation. Ajouter un élément dans un glist. هنا نشوفو on ajoute un élément dans un escape preset. Non, c'est pas ça. C'est pas ça. Texte. Donc je pense que c'est la méthode. Tout simplement, je pense que c'est la méthode A. Ça va être la méthode add, ouais. Donc ça va être la méthode add. C'est la méthode add, je pense. Donc des fois liste modèle. Ok. Concernant le travail sur la liste, c'est d'abord déclaré, j'ai oublié une chose très importante, il y a défaut liste modèle. On parle JTable, défaut liste modèle. Donc parle JTable, défaut liste modèle. Donc on se met modèle, on se met ML. Donc ضروري خصني واحد ديفو ليست موديل باش نتحكم في لي دوني. دونك هاد القضيه نسيت ما قلتش لكم، انا قلت لكم دابا. دونك باست هذاك. دونك ضروري ديفو. دونك انت شتو انا لا بيبليوتيك انا اش غدير؟ كدير جي ليست هادي ام ال 1 ديال الاولى وهذه ديال الثانية. موديل هو لي دوني راه قلنا ام ال 2 ديال الثانية. مزيان، انا اش غندير؟ انا اللي غندير ليست بوان لا ميثود سيت موديل. عندي واحد لا ميثود سميتها فهمتش انا علاش وي بوان انا مالا نورمالمون خصها تعطيني لا ميثود مالا هادي. ندير ليست 2 بعد ما كيتجي باخد بوحدو بوان سيت موديل. دونك سيت موديل شنو الموديل اللي غنعطيه؟ ام ال 2. دونك لو موديل 2 دير ان بيتي كوبي كولي اللي ما نعطيش ما نعطي الموديل 1 ليست 1 بوان سيت موديل ام ال 1. هنا بقى عطيني ال وهنا ليست ليست سيباين. دونك كيما كتشوفو هنايا لي موديل عمرناهم. دونك هنا اش غندير؟ لو موديل ام ال 1 هو اللي ريبريزونت لا ليست 1. دونك غنديرو ام ال 1 بوان. هنا غنديرو اد اليمنت. دونك هنا اد اليمنت. اش غندير هنا في اد اليمنت؟ بحال هكا نمشي سترينغ. شكون هو الاليمنت اللي غناخد؟ هو الاليمنت اللي تسيليكسيونا في الثاني ml2.get selected element get selected. دونك هنا ضروري خصني نخدم بالسمية ديال نخدم بليست 2 هي اللي كتعطيني get selected value. دونك هذا هو باش غنخدم. دونك داكوغ بوان اد بوان get selected value. مزيان، اش غندير عاوتاني هنا ml2 بوان remove elements بوان remove. دونك انا جو بونس كلي نخدم بليست 2 ديريكتومون بوان remove selected index. جو بونس الا كانت remove بوان. دونك انا لي ميثود انا ما حافظهمش، مكاينش شي واحد حافظ لي ميثود كاملين في سيليكسيون. دونك selected index انا باغي ميثود selected index ما كايناش، ماشي مشكله.
نسوبريمو حنا بالموديل. دونك غنسوبريم بالموديل mlm2.remove element. دونك شكون هو الاليمون اللي غنسوبريميه؟ دونك يمكن ليا نسوبريمي بالاندكس. شنو هو الاندكس؟ بوان فيرغول. دونك الاندكس هو لي سيليكسيوني. شكون اللي كيعطيني الاندكس سيليكسيوني؟ لا ليست 2 بوان ليست 2 بوان. دونك لا ليست هنا كيطرا فيها بعض المرات بروبليم. ليست 2 بوان get selected index، حيت انا غنسوبريمي بالاندكس. دونك غنقلب على الاندكس سيليكسيوني. ها هو الاندكس سيليكسيوني get selected index. هنا غنسوبريمي بالاندكس سيليكسيوني. نفس القضيه غنديرها بالنسبه للبوطون التحتاني. هذا كياخد لانفورماسيون من الليسته الثانيه وكيلوحها في الليسته الاولى. هذا اللي غندير دابا كياخد لانفورماسيون من الليسته الاولى وكيلوحها في الليسته الثانيه. دونك انا غنقلبها واحد مع الجوج لو ميم بروسيسوس، نفس الشيء، حتى شي حاجه ما كتبدل. دونك دونك انا كما كتشوفوا. دونك دابا نتيستي نشوف واش داكشي هو هذاك ولا لا. ضروري يكونوا دي زيرور. دونك هنايا لاحظتو الانترفاس شتو مالو خرج ليا بحال هكا. هادشي ما فاهم. وي دونك انا الانترفاس خرج ليا بحال هكا على حسب لو موديل. دونك لو موديل دو دوني. دونك هنايا علاش الغلطه خرجت ليا؟ تو سامبلومون خرجت ليا غلطه باسكو انا خدام على شوا. دونك الموديل دو دوني خصني نعمرو بلي زانفورماسيون. دونك شوا دو شوا ما غنخدمش بهم بحال هكا. دونك انا غنحاول ليي لو موديل ml2 لشوا ml2 بوان élément add. دونك هنايا set. دونك انا بغيت دونك ليدي ديالي هي انه نعمر الموديل بهاد لي زانفورماسيون بوان. دونك هنايا set element. دونك ما حافظش لا ميثود شناهي بوان copy into copy. نشوفو لا ميثود copy into. دونك copy into copy of this list in the specified array must be copy into. دونك انا الديفولت نجرب لا ميثود copy into شوا ونجرب عاوتاني نشوف لا ميثود copy into واش صادقه ولا ما صادقاش. شوا 2. دونك ml1 ml2. دونك نعاود نيكزيكوت نشوف واش باقي داكشي هو هداك ولا لا. دونك باقي عندنا تي باقي لافيشاج ماشي هو هداك. دونك باقي لافيشاج. دونك باقي ليرور عندنا هنا. دونك ml2 ml1. دونك هنايا علاش عندي مشكله في لافيشاج؟ دونك مزيان هنايا عندي مشكل. نشوف منين جا المشكله. دونك نشوف هنايا نجرب شي حاجه اخرى ml2 ml1 بوان. دونك هنايا خصني ناجوتي باش ناجوتي بزاف ديال لي زيليمون اد element object element. دونك هنايا واحد بواحد. دونك انا بغيت ناجوتي بزاف ديال لي زيليمون في دقه وحده. دونك ريموف اول element هادي باش كنسوبريمي. لاست اندكس اوف تعطيني الاندكس الاخر اخر رقم في الاندكس. تو اراي. دونك set object element set element ات باش كتبدل ليليمون. trim to size. دونك trim to size trim the current size. دونك trim size c'est pas essentiel. point element دونك copy into quantize object. quantize هي بحال لي ليست تعطيني واش كاين ولا ما كاينش. clear كتخوي ليا لا ليست remove all of this list. دونك clear كتخوي ليا لا ليست. هو هنايا انا كنقلب على شنو؟ كنقلب علاش الموديل خربق ليا الدعوه في لافيشاج. دونك كما كتشوفوا الموديل خربق ليا الدعوه. دونك هنايا غنحاول ندير واحد القضيه اخرى ما نلوحش الليست نيشان. دونك هنا ما غنلوحش الليست نيشان. دونك هنايا ما غنلوحش الليست نيشان. غنحاول ندير واحد الطريقه اخرى. شنو هي الطريقه الاخرى اللي نحاول ندير؟ غنحاول نخدم واحد الجي سكرول بين. دونك جي سكرول بين تا هو كاين. دونك اد هنايا نيو غندير واحد نيو جي سكرول بين نيو بوين نيو
جي سكرول. شنو جي سكرول بين واحد البانو ديال ليست ان. دونك نشوف هنايا واش القضيه فاش في الموديل خصني ضروري. دونك انا نشوف هادي واش غتنفعني ولا لا. دونك نجربو ما خاسرين والو. دونك بحال هكا باش كنفهمو حتى حنا. انا راه ما حافظتش الكود، انا راه نسيت على الكود، انا خصني نعاودو. دونك راه حفاظة الكود راه ماشي هي اللي كاينه. باش ما يسحابكمش راه كلشي كيحفظ الكود. دونك ندير واحد كونترول زد حيت لي واحد الغلطه. اوكي نزلو لتحت. شوفوا هنايا شنو قال لك انا اجوتي فين هو لاجو هنا واحد كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول هنا اد. اوكي دونك هنايا نشوف هنايا كونترول اكس كونترول زد كونترول زد صافي. دونك نرجعو هنا نشوفو هادي ليست نيو بوردر لايوت فين هو هاديك اد اليمنت نيو بوردر لايوت. اوكي انا غنأجوتي ليست غندير نيو جي سكرول بين. نشوفو واش ديفو المشكله اللي عندنا في لافيشاج واش سكرول بين ينفع ولا ما ينفعش. دونك نامبورتي سكرول بين. دونك كيت سكرول بين ينفعنا في هاد المشكله اللي طرات لينا في لافيشاج الموديل خربق الدعوه. دونك نشوفو هنايا ليست ان داكوغ نجي سكرول بين ليست ان انا اكزيكوتو. نشوفو نورمالمون يخدم لينا كما كتشوفوا. تجددت القضيه شويه. ها هو واحد القضيه خصكم تكون في دماغكم. دونك انا تجددت الدعوه شويه ماشي بزاف كما كتلاحظوا راه ماشي بزاف تجددت الدعوه. دونك بغيتي تجدد لافيشاج دونك كما كتشوفوا هنا ولكن لي موديل ما عمروش عندي بلي دوني. دونك انايا جو بونس خصني ندير واحد القضيه هنا في الديفو ليست موديل غنجربها على هاد لي شوا. نشد لي شوا نحطهم الفوق ندير كوبي نحطهم هنايا ونشوف ممكن ليا نكري لي موديل ابارتير من لي شوا اللي عندي شوا ان و شوا. دونك شوا ان عطاني مشكله فاوند سترينغ. دونك donc un choix donc ça peut pas être on peut pas définir un défaut liste modèle بطريقة impossible. مكاينش عندنا ان طابلو. اوكي دونك الطريقة هي انه غدير ان بوكل تبقى تاجوتي لي دوني. دونك انا بغيت نلقى شي طريقة محسن. دونك كاينة طريقة بلي بوكل باش نبقى ناجوتي لي زيليمون في لا ليست ديال في الديفو ليست موديل ديالنا مي جو بونس كاينه طريقه محسن. دونك ضروري غتكون شي طريقه محسن باش غنعمر ليها ليست ديريكتومون. دونك نقلب عليها انا ما حافظش الكود رامبلير اون liste modèle par un tableau string كيما هي ما نديرش عليها باش تخرج ليا كيما رامبلير ان طابلو افيك ان ستيك. دونك رامبلير ان ليست موديل رامبلير. دونك هنايا كما كتلاحظوا انا بغيت نطلع الطابلو وان بارتير دان فيكتور. دونك انا كيما كتشوفوا شوف هذا المهم on partir d'un liste modèle. Donc on a les méthodes. Donc on a intéressé défaut liste modèle. Donc on le premier. Donc on a les méthodes كاملين. هاد السيت مزيان سيت ديال غرونوبل دا دوكيومونطاسيون فيه زوينه. دونك انا سيت رومبلاسيمون دو سي اندكس. دونك انا بغيت نعمر. دونك انا اد اليمنت اوبجي هاد اليمنت ندير بوكل نعمر بها. ما بغيتش ندير هاد القضيه. بغيت انايا نعمر كلشي بدقه وحده في الموديل. من هنايا نيو جي ديفو ليست موديل جي ليست ديريفو ديالها بعد كما كتلاحظوا هنايا ناجوتي واحد بواحد ولا ندير الوقت
هادشي اللي كيبان ليا امبوسيبل متكونش لوبسيون ديال. دونك غنأجوتي واحد في لي طابلو. دونك انا شنو غندير اون بوكل على لي طابلو باش نعمر لي موديل فور. دونك انايا غنحيد جي سكروبي لتحت، غادي يخربق ليا الدعوة كما لاحظتو. جي سكروبين هنايا غادي يخربق ليا الدعوة. فين هو جي سكروبين؟ خليها ليست ان كما لاحظتو. جي سكروبين خربق ليا الدعوة من قبيلة، ونخلي هنايا عاوتاني ليست دو. خلي لي بارونتيز ماشي مشكل. خلي ليست دو. دونك كما كتلاحظو دابا دي ليست ان و ليست دو. دابا اش غندير؟ غنمشي غنعمر طابلو. دونك غندير بوكل ايكال زيرو حيت ديجا عندي عامرين انفيريور شوا دو. دونك شوا ان بوان سايز بوان لانش ديزولي بوان لانش كونغي اي بلس بلس. اش غندير؟ غنعمر الاميل موديل ان بوان اد اليمنت. دونك شنو هو الاليمون اللي غنعمر به؟ هو شوا ان دو اي شوا ان تو سامبلومون دو اي خدمة كلاسيكية. دونك هاد لابوكل غنديرها شي علامة على الموديل الثاني. دونك غنعمر بها الطابلو. دونك نهار الامتحان راه تقدو تكتبو شوية، راه ماشي بالضرورة تكتب الكود 100% صحيح نهار الامتحان. دونك حيت دابا راه سي براتيك خصني نقاد المسائل، اما نهار الامتحان تقدو تكتبو شي حاجة. دونك كيما كتلاحظوا دونك دابا غنعاود نشوفو واش غيخرج ليا داكشي عامر ولا لا. كيما كتشوفوا اخيرا خرج ليا داكشي عامر. دونك هنايا بغيت انا نلقى طريقة محسن. مي كاين قضية ملقيتش قضية كيفاش نلوح الطابلو ديريكتومون في الموديل، ضروري ندير اون بوكل. دابا نمشي نسيليكسيوني كارل كيما كتلاحظوا كارل مشى. نمشي نسيليكسيوني مارطا كيما كتلاحظوا مارطا مشات. نسيليكسيوني جوليال البوطون. اش كيطرا فاش كنوريك هنا؟ هذا كيتزاد هنا، ولكن خصني ضروري هذا نزيدو هو الاول عاد نسوبريمي من هنا. الا سوبريميتو من هنا بالسلامه اش غنزيد لهيه؟ ها هو عاوتاني مشى. نسيليكسيوني هذا ندير لهيه. هاهي هادي عاوتاني ندير لهيه وهي غادية جاية. هنايا مغيطرا والو. هنايا بغيت نقول لكم واحد القضية. دابا هنا غيعطيني واحد ليرور، الا ما تريتيتش هاد ليرور مشكلة. دابا هنايا دونك هنايا غنزيدو نتريتيو واحد القضية. كيفاش غنزيدو نتريتيو؟ انا مابقيتش باغي نخدم، ما باغيش ندي واحد، وغنحاولو نزيدو نديفلوبيو هذا. ما غنديش واحد في دقة وحدة لهنا، غنحاول ندي بزاف. مثلا ندير بحال هكا بحال هكا وندير لهم اون فوا ندير لهم بحال هكا يمشيو كما كتلاحظوا. هنا بداو كيمشيو واحد بواحد. لا انا باش نمشيو في دقة وحدة. دونك كيفاش هاد القضية؟ دونك حنا سيليكسيون موديل غنخدمو بسكون ابيل. دونك هنا اول حاجة كاينه واحد الحاجة سميتها دونك هنا M1. دونك if M1.get selection mode. دونك هنايا في الحالة ديالاش. دونك هنايا خصنا بعدا دونك لي كا بارتيكولي كاينين بزاف ديال لي كا بارتيكولي. شنو هو كا بارتيكولي؟ if list 2. دونك إلا ما سي بوان get selected and دونك get selected index. تقدر تعطيني لا ميثود get selected index واش بصح سيليكسيونيت شي حاجه من. دونك ها هي لا ميثود نقراوها موانزان نو سيليكشن. شفتوا هاد القضيه؟ ركزوا على هاد القضيه موانزان نو سيليكشن. شنو هي موانزان نو سيليكشن؟ سي طادير الا ما سيليكسيونيتش تعطيني موانزان. دونك الا دونك شنو غندير؟ if list de point get selected index تخالف ناقص واحد. عاد كندير هاد البلابلا كامله. الا ما كانت حتى شي حاجه مسيليكسيونيه راه ما كندير والو. كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه هاد القضيه. دونك ايرز شنو غندير؟ ايرز غنعطي واحد الميساج دانفورماسيون. ايرز ندير واحد الميساج دانفورماسيون جي اوبسيون كما كنديرو ديما. جي اوبسيون ميساج وورنينغ بوان. دونك جي اوبسيون كاين بوان شاو ميساج ديالوغ. شنو غندير ليه فهاد الميساج؟
تجي وسط لا فينيتر كندير ديس فاصلة. دونك انا غنافوشي لي زانفورماسيون. دونك تندير الكونتوني شنو غنقول ليه veuillez sélectionner un élément de la liste 1. ياك فاصلة. ندير عاوتاني العنوان warning. ندير له واحد warning par exemple. ندير عاوتاني فاصلة. ندير له عاوتاني واحد العنوان. شنو غندير له في هاد العنوان؟ جي option pain point warning لا. دونك انا كاين شي حاجة نسيت لا فاصلة warning. هنايا warning. فاش كنسالي كندير له type de message type de warning. جي اوبسيون بين بوان نتسنى warning تحذير. دونك warning باغ اكزومبل warning تيري ميساج صافي. انا ميساج دانفورماسيون هادي بعدا فوقاش هادي اوكي، ولكن هادشي كامل فوقاش. هنا كنزيد واحد الاف اخرى اف ليست دو بوان. دونك هنايا كنتلقى مشكل بوان. دونك ليست دو بوان get sélection mode get sélection mode. donc دونك هنايا غنشوفوا واحد القضيه. شتو هادي هي السيليكسيون سامبل. دونك هادي هي السيليكسيون سامبل ديال السيليكسيون ميد. دونك جيت سيليكسيون. دونك الا كانت بوان دونك انا خدامي بها اونتي بوان جيت سيليكسيون مود. دونك كيما كتشوفوا الا كان كيساوي سيليكسيون مود ليست سيليكسيون موديل بوان. هنا غنعزل الى عزل السينجل سيليكسيون هي كيسيليكسيوني واحد. في هاد الحاله الى عزل السينجل سيليكسيون غنخدم بحال هكا. لاحظتوا هاد القضيه. دونك جيت سيليكتد اندكس غنخدم بحال هكا. هادي اين حاله. دونك انا بغيت نصعبها شويه. هاد الحاله الى عزل السينجل سيليكسيون. دونك انا ما غاديش نعاود كلشي منقولش عاوتاني. دونك هنايا هذا البوطون هنايا دونك كونترول سي. دونك انا غندير بحال هكا ارز. دونك ارز شنو غندير؟ الارز ديال هادي شنو هي الارز ديال هادي اللي الفوق؟ الارز ديال هادي الفوق هي الحاله اللي نخدم به ماشي سينجل كولكسيون مولتيبل. يعني قد سيليكسيوني بزاف دقه واحده دونك اش غندير انا في هاد الحاله؟ راه حتى شي حاجه ما كتعاود. راه خصني نلصق الكود. هانتي كما كتشوفوا غنشد هادي غنعاودها نفس الميساج ديالو غيبقى. اش غندير انا الوسط؟ انا عاوتاني شنو غندير؟ كونترول في. غنمشي غنشوف اف ليست دو. هنايا غندير واحد لا ميثود اخرى بوان. انا غنخدم هنا غنسيليكسيوني انا بزاف get selected indices تعطيك طابلو بوان لانت اكبر قطعا من زيرو. شنو معنيتها طابلو ديالاش؟ شنو كتعطيني هذه selected index؟ تعطيك كاع لي زانديس لي سيليكسيونا. يعني الا كان سيليكسيونا او موان واحد راه غيكون اكبر قطعه من زيرو. ما كنسيليكسيوني ليا والو. دونك هادي عندي سيليكتد اندكس كيعطيني واحد الى سيليكسيون سامبل. سيليكسيون سينجل هي سامبل. في سيليكسيون مولتيبل راه هي مولتيبل سيليكسيون هي في الالز. دونك سينجل دونك هاي الالز ديالها راه هي مولتيبل.
راك كون كتبتها بالاف غنكتب اف ليست دو جيت سيليكتد موديل تساوي ليست سيليكتد موديل بوان مولتيبل سيليكسيون صافي. دونك هنا في هاد الحاله ديال في الالز اش غندير؟ دونك اذا كانت هذه كبيره زيرو يعني سيليكسيونات شي حاجه. از اش غنقول ليه في سيليكسيوني لي زيليمون. دونك هنا غندير لي زيليمون حيت كنسيليكسيوني بزاف، حتى وحده تخدم هنايا ماشي مشكل، بزاف جامع وحده. دونك هنا كاين واحد القضيه اللي مهمه هنايا. علاش انا غندير ملي انا غنخدم مولتيبل سيليكسيون؟ علاش انا غندير هادي سينجل سيليكسيون؟ كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه. دونك هادي غنحيد هاد الاف، هاد الاف غنحيدها، هادي خصها تحيد وهادي خصها تحيد. علاش انا حيت سينجل كوليكسيون اصلا راه داخله وسط الملتيبل كوليكسيون سيليكسيون. دونك انا ما محتاجش. دونك هنايا اف ليست دو بوين سيليكتد انسيبيري ام ال بوين اد اليمون. دونك هنا خصني ندير واحد لا بوكل. شنو هي لا بوكل اللي غدير؟ ليست دو بوين جيت سيليكتد فالو. دونك هنا الطابلو عندي شنو هو الطابلو اللي عندي؟ جيت سيليكتد اندكس. اوكي الطابلو اللي عندي محطوط فيه كلشي. دونك غنديكلاري واحد الطابلو انت. دونك غنديكلاري هنا واحد الطابلو انت غنحتاجو انت تي تي. هاد الطابلو ديالاش؟ ديال لي طابلو ديال لي زونتي. دونك غنينيسياليزي بنال. دونك هاد الطابلو تي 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 تي. دونك اش غنحط فيه هنا غندير تي تي غوسوا باش منصعباش عليكم. كان يمكن لي نديرها في دقه وحده. بغيتكم تعرفوا القضيه منين جات. غنحط فيها شنو؟ لي زانديس سيليكسيوني. تفهمي هذوك لي زانديس النوامر ديالهم يعني لي زاندكس ديالهم. شنو غندير هنا؟ ليست دو بوين جيت سيليكتد بوين اد اليمون. دونك نشوف انا واحد القضيه هنايا غندير ام ال 1 بوين. هنا غنشوف واحد القضيه واش كاينه ليست واش يمكن لي ناجوتي كاع لي سيليكسيون في دقه واحده بوين. ندير ليست 2 بوين. دونك هادي غنخليها. دونك باش نكونوا متفاهمين غنشوف واش يمكن لي ناجوتيهم كاملين في سطر واحد بلا ما ندير بوكل. شو ديكوري الا كانت القضيه نحيد هادشي اللي الفوق، نحيد هاد السطر. الا كانت القضيه هاد السطر خاصو يحيد. كيفاش كندير لها؟ كندير ليست 2 بوين كنتسنى get selected values. دونك selected values list. ها دونك انايا شنو غندير؟ get selected values list. دونك هنايا غنشوف دابا لا ميثود اد. دونك نمشي دابا نشوف واش عندي اون ميثود ml1.add. دونك هنا كما كتشوفوا object element list data listener. دونك inch index object element. دونك هنايا بان ليا نخدمها بالطريقه الكلاسيكيه بلا ما نصعب عليكم القضيه. دونك كاينه طريقه اخرى سهله مي بلا ما نصد عليكم. راه الطابلو فيه لي زاندكس كاملين. اش غندير هنايا؟ غنباركوري الطابلو تو سامبلومون. هو اللي عطاني لي زاندكس فور inch اي ايكال 0 اي ستيكتومون تي تي بوان لانش اي بلس بلس. واش غندير هنا؟ دونك انا اش باغي ناجوتي هنا؟ باغي ناجوتي ندير لاندكس. لاندكس شكون هو؟ الطابلو تي تي دو اي بوان ليست 2 بوان جيت لا بوان وي بوان جيت selected point get selected index point get element at. donc point get بحال هكا جوبونس بحال هكا point get فين هو هنا نو لا ليست عندها واحد لا ميثود سميتها. دونك كيفاش donc ajouter l'élément sélectionné numéro post l'élément numéro post sur la liste point get 2i. je pense qu'il y a get 2i get 2i normalement كانت بانت ليا مقابله. دونك هنا نخدم بالموديل. نخدم هنا بالموديل ولا الوقت ml1 بوين. انا غيخرج ليا get 2i. هاهي هنا خرجت ليا get 2i واجده. اش غندير هنا؟ tt 2i tt 2i. كيفاش انا غناجوتي ليليمون نيميرو اي في الموديل 1 فين غناجوتيه؟ في الموديل نيميرو 2. داكوغ موديل هنايا الموديل 1 ولا الموديل هنايا سيليكتد اندكس. غنشد الموديل
تي اون جيت سيليكتد اندكس غنأجوتي في الموديل ان وي هنا موديل دو وي موديل دو بوان جيت دو اي هذا موديل دو بوان جيت دو اي انا اجوتي موديل دو بوان جيت دو اي اوكي طريقة هي كاين بزاف الطرق واش غندير عاوتاني غنسوبريمي اشاك فوا دونك اش غنسوبريمي هنا خصني نعرف عاوتاني شنو غنسوبريمي list 2 get selected index selected get selected index راه عندي هنايا شكون هو تي تي دو اي غنسوبريمي تي تي دو اي اش هو النمرة ديالو النمرة ديال الاندكس تي تي شنو كيتحط فيه لي زاندكس اللي باغي اللي غنخدم عليهم دونك انا كما كتلاحظوا هنايا ايرز هنا الايف دونك غتكون شي حاجه في لاكولاد هنا الايف خصها تسد بعدا وي هنا الايرز دونك كما كتلاحظوا هذه هي القضيه ديالها نزيد عاوتاني هذه ندير لها كوبي نابليكي على من على الان و دو نقلبوها النوامر هنايا وغتولي خدامه باذن الله دونك كما كتلاحظوا هنا حيد هذه هنايا نشوفوا الايرز هنا البوطون هنا فين خاصني نخدم عليها باست دونك هادي خصها تحيد دونك انا كما كتلاحظوا من بلاصه لا ولكن هنا خصني نزيد البوطون هنايا البوطون بي ان هنا خاصني نزيد البوطون بي دو دونك هنايا غنخدم على هنا بوطون بي دو التحتاني دونك كوبي بوطون بي دو التحتاني غنحطو هنايا دونك كما كتلاحظوا حاجه صغيره في هاد الانفورماتيك خاصها الوقت دونك سا ديموند دو طون دونك كاين شي حاجه ساهله دونك ملي كليك على البوطون بيدو غنقلبوها جوج لواحد نفس الخدمه كتعاود نقلبوها لواحد مع الجوج كلشي كيتعاود دونك الان دونك انا بقيت على الطابلو تاعي نخدم بها شويه هنا شويه مي هنايا وي كتاكرازا وي كتاكرازا القضيه دونك سي با ان بروبليم نخدمو بلو ميم طابلو تي تي دونك انا نديرو ايميل ان نقلبوهم صافي كلشي مزيان سوفغارديو مكاين حتى غلطه لا والو رانيو دابا نشوفو الله نشوفو القضيه كي دايره دونك نبداو وهنايا غنحاول نسيليكسيوني هادي نسيليكسيوني هادي ندير لها نمشاو بجوج دقه وحده جو بونس انا مبقيتش عاقل هيغو فور لوبيز اوكي نعاود نتيستاو نسيليكسيوني مارك نسيليكسيوني هيغو نسيليكسيوني سيليكسيون مارك نسيليكسيوني ساشا بجوج نقسم نمشيو لا منمشيوش بجوج دقه وحده علاش هنايا غنرجعو لهنايا ديفو ليست موديل ديليغيت اليمنت دونك هنايا غنزيد واحد القضيه نشوفو واش جاي منا الديفو ولا لا مولتيبل سيليكسيون مود مولتيبل هنايا شنو درنا شو اد هادي دونك هنايا لي سيليكتد اندكس وخصنا نعرفو منين جاي هادي ليست دو بون سيليكتد مود ندير حتى للليست دونك لي زيرور نحاولو نقادوهم متخافوش لي زيرور غادي يتقادو باذن الله انا ملتيبل انترفيس كونيكسيون اوكي دونك انا نسوفغاردي نعاود نيكزيكوتيها دونك نعاود نيكزيكوتيها هنايا غنزل شويه دونك سيليكسيوني هذا مشى هاد ماخطا مشاتش دونك انا غنسيليكسيوني ماخطا وساشا نحاول نصيفطها دونك ماخطا وساشا مشات ماخطا لا فين هي ماخطا مشات ساشا وما مشاتش ماخطا دونك هنايا فين باقا كاينه الاشكاليه البوطون الفوقاني علاش ماخطا كتمشي وعلاش ساشا ما مشاش طوندي انا خدمت بالسيليكسيون مولتيبل اوكي الا درت ماخطا ومارك ودرت لهم بحال هكا مارك مشى ماركا ما مشاتش دونك ماركا مشات وماركا ما مشاتش علاش انا خصني نفهم علاش قال لك انا ليرو اراي اوت اوف باوند اكسبسيون اراي اوت اوف باوند اكسبسيون اين اراي دونك خاصني نقلب عليه اين اراي فيكتور اليمنت اتش دونك هنايا الاراي اوت اوف باوند اكسبسيون دونك هنا كاين شي مشكله في لي زاراي
سيتادير فت الحد ديال الطابلو. دونك الا كانت الليست كبيره على زيرو، email 2.a tt.lant email 2.a tt2i. دونك انا ريموف tt2i دونك انا كنسوبريمي. اوكي وي جو كومبخون شنو طرا هنايا. انا ريموف با وي انا شنو طرا انا فاش كتسوبريمي من الموديل. وي فاش كنجي نسوبريمي من هنا كيعاود يسوبريمي لا ميم بوزيسيون. وي دونك انايا الا بغيت نسوبريمي، دونك انايا الا بغيت نسوبريمي سوبريميت الاولى، دونك غنسوبريمي من الاخر هي الاولى. با وي خصني نسوبريمي من الاخر. دونك غنبدا فين؟ غنبدا انا خصني نبدا في تي تي ولانش. دونك اي تساوي تي تي ولانش. دونك غندير بوكل ديكريمونطال اي supérieur à 0 et moins خصني نسوبريمي دون بوكل ديكريمونطال. دونك هذا هو القضيه اللي كاينه هنايا. دونك غنبدا من الاخر عاد الاول باش ما يطرى لياش مشكل، باش فاش نسوبريمي يبقاو لي زيليمون اللي الفوق في لا بوزيسيون ديالهم ما يتبدلوش. دونك نشوفوا هنايا القضيه كي غتولي. دونك هنايا هذا البوطون بي 2 ندير القضيه تاع البوطون بي 1. دونك كيما كتشوف هادي خصها تبدل، خصها تولي بحال هكا بوست تي بواناتش اي موان لا ميم شوز. دونك انا خصها تبدل. دابا نشوف هنايا نتيستي. دونك لي زيرور راكم عارفين لي زيرور كي. دونك نسيليكسيوني هذا مثلا ونسيليكسيوني هذا ونديرهم بحال هكا. انا باقي عاطيني اون ايرور، مي هنايا ما مشات حتى شي حاجه منهم، ما مشى لا كال. دونك انا كنهبطوا لي زيرو كنشوفوا شنو هي المشكله اللي عندنا هنايا. كنطلعوا هنا. دونك خصنا نبداو هادشي بحال شويه د اللعب. دونك في هاد ليستون 84 كنمشي نيشان فين كاين الغلطه اراي اوتبوت جوج، يعني وصلت لجوج. فين كاين الغلطه هنا. دونك هنايا قال لك هنا عندي جوج supérieur à 0 et inférieur égal à tt بوان موان زان. دونك هنا خصني نبدا في ناقص واحد وانا غلطت ما بديتش في. دونك هنا يعطاني ليرور فين كاينه، خصني نبدا في ناقص واحد. نفيرميو نعاودو نيكزيكوتيو ولا تعطي شي حاجه. دونك سيليكسيوني هذا شوف بدا هذا واش غيطلع. دونك باقي نفس الغلطه، مفهمناش الغلطه منين جات. دونك انا ندير بحال هكا نطلع نشوف الغلطة. هنا مبانش الغلطة منين جات. الكار معطى ممشاتش 49. دونك انا خصني ندير لها ناقص واحد. دونك انا مازال معرفنا الغلطة منين غتجي، راكم عارفين. دونك نديرو اون بوتيت بوز على ما نلقى الغلطة وريتكم كيفاش تقد. دونك نرجعو هنايا الغلطه كانت باسله. دونك واحد الزيرو هنايا كان فيه مشكل. دونك واحد الزيرو ما درش اكبر من او يساوي. دونك دي فوت كي نسون با غراف. دونك نرجعو حنا ليكزارسيس ديالنا واش تقاد ولا ما تقادش نيكزيكوتيو. دونك هنايا غنشوفو لو فا اي فيان لي ليست. دونك باغ اكزومبل غنسيليكسيوني 3 غنبداو في دقه واحده. دونك كما كتلاحظوا مشاو 3 في دقه واحده. غنسيليكسيوني باغ اكزومبل هاد الربعة والثانية يرجعو لبلاصتهم كما كتلاحظوا رجعو لهنا. غنسيليكسيوني واحد دابا غيرجع. دونك دابا غنسيليكتي هنا. دونك هنا كيخرج ليا الميساج ديرور. هنا عاوتاني غيخرج ليا الميساج ديرور. دونك نسيليكسيوني باغ اكزومبل هذا وهذا كما كتلاحظوا مشى. دونك هنا هاد البروجي غنصيفطو ليكم في غيكون في الكومونتير ديال الفيديو هاد البروجي. دونك هنايا على جي ليست لو فونكسيونمون ديال لي جي ليست تعرفوا تخدموا بالديفو ليست موديل. دونك سي تري امبورطون هاد لي جي ليست كيبداو يتلاحوا نهار الامتحان يتلاحوا بهاد ستيل. دونك خاصكم تعرفوا هاد القضيه ديال كيفاش نسيليكسيوني بزاف في دقه واحده وكيفاش نسيليكسيونيها واحد. هادي هي اهم حاجه في لي جي ليست. دونك الحلقه الجايه
نشوفوا لي فيشيي كيفاش نكتب في دي فيشيي تي اكس تي. درنا لا سيرياليزاسيون بينير، مي غنشوفوا كيفاش غنكتبوا في دي فيشيي تي اكس تي. دونك et après donc باغي نجي beaucoup de vidéos. باغي ان فيديو كونسيرنون واحد ليكزام دو باساج 2002 غيكون جامع 2012 غيكون جامع بزاف ديال لي تروك. دونك هنا غنشوفوا بعدا كيلكو تروك سامبل، باقي لي زانترفاس وباقي لي زيفينمون سوري اي كلافي. دونك حاولوا تعاودوا هاد ليكزارسيس. دونك كيما كتلاحظوا كاينه شويه ديال الخدمه في هاد لي جي ليست. دونك ابيانتو.